افتحي لنا باب التحنن يا والدة الله المباركة، لأننا باتكالنا عليك ما نخيب، بك نخلص من كل المحن، لأنك أنت خلاص جنس المسيحيين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا عليك اتكلنا، فلا تسقط علينا ولا تذكر آثامنا، لكن خلصنا من أعدائنا، لأنك أنت هو إلهنا ونحن شعبك، وكافتنا صنعة يديك وباسمك ندعى. هللويا هللويا هللويا. يا رب ارحمنا ارحمنا، يا رب ارحمنا ارحمنا، يا رب يا رب ساعدنا، يا رب ساعدنا ساعدنا، يا رب يا رب سامحنا سامحنا، يا رب سامحنا سامحنا، يا رب. إن جبرائيل قد حضر إليك أيتها الفتاة النقية ليكشف لك السر المكنون قبل الدهور، فسلم عليك قائلا هكذا: افرحي يا أرض غير مبذورة، افرحي يا عوسجا غير محترقة، افرحي يا عمقا يحصر النظر إليه، افرحي يا جسرا ناقلا إلى السماوات، افرحي أيتها السلم العالية التي شاد يعقوب، افرحي يا جرة المن الإلهية، افرحي يا مزيلة اللعنة، افرحي يا مجددة آدم الرب معك، عينينا في عسر العصر على مصائب الدهر، سل لقلب المنكسر يا جابرا كل تسبيح. أيتها الأم المباركة التي ولدت الكلمة الإلهية الذي بقداستي يفوق كل القديسين، اقبلنا نادي سهرانا ونجي كافة المؤمنين من جميع المصائب، وانقذي من العقوبة المفزعة الصارخين إليك
يا باب الرحمة يا كنز كل نعمة يا من لا ترد سائليا ولا تخيب قاصديا يا سيدتنا العذراء إننا نتوسل إلى قدسك وصلاحك أن تعيني ضعفنا اشف أمراضنا سد عوزنا قدس نفوسنا نقي ضمائرنا فكي إسرنا قومي سبلنا ثبت أقدامنا أوفي ديوننا امحي أوزارنا شدي إزرنا قوي حقارتنا اسندي شيوخنا أعبدي شباننا ربي أطفالنا احفظي الحاضرين وردي بالسلام الغائبين تعطفي على الذليلين استمدي الغفران للخاطئين بشفاعتك وطارتك السامية تستتر النساء العفيفات ارحم المفقودين امواتنا الراقدين ردي عنا جور الظالمين وادفعي عنا شر الأشرار العنيتين وخلصينا من الأقوام غير الرحومين وصوني بيعتك وأولاد أجمعين واحرسي شعبك المسيح الذي هو عليك متكل وبك مستعين كفي أبصار الظالمين عن كل من قدم إليك هذه السهرانة وهو واقف أمام أيقونتك المقدسة الشريفة السامية اقبلي يا عذراء حنونا طلباتهم وصلواتهم في كل حين وسور رحمك يحميهم وسترك الأعداء يسترهم ليكونوا من المنصورين وخلصيهم من شر الأعداء المنظورين وغير المنظورين واحرسينا نحن المساكين كان وشمامسا مع جمهور الحاضرين الصارخين إليك قائلين طوبى كمريم البكر طوبى بالفم والفكر نحن باسمك نفتخر كل زمان ودهر عينينا في عسر العصير على مصائب الدهر سل لقلب المنكسير يا جاهل